السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، أسفة جدا جدا على التأخير، وإن شاء الله هنبدأ مع بعض النحو زي ما انتم طلبتوا مني وكتبتوا لي في التعليقات. يا ريت تعرفينا منهج النحو. هنبدأ طبعا من سنة أولى ابتدائي، هي أولى ابتدائي على نحو طبعا، وأهم نحو هو نحو أولى ابتدائي، فلازم نكون مؤسسينهم كويس جدا في 3 حاجات في اللغة العربية: القراءة والإملاء. القراءة والإملاء والنحو. ايه هو النحو اللي على سنة أولى؟ هناخده النهاردة كله، هنشرحه بالتفصيل وهندي أمثلة عليه. وكمان بإذن الله بعد ما نخلص الفيديو على طول هنكمل اللي هو النحو بتاع سنة تانية ونحو تالتة ونحو رابعة ونحو 5 ونحو 6 بإذن الله، كل الأساليب والتراكيب المقررة عليهم وإزاي يقدروا يحلوها، وهندي أمثلة كتير جدا وفقرات أو جمل وهيخرجوا منها وكل حاجة بإذن الله، وهيستفادوا جدا من الفيديو ده. لو أول مرة تشوفوني بقى حطوا اللايكات الجميلة واشتركوا في القناة عشان يوصلكم مني إشعار بأي فيديو. وحبايب قلبي اللي بيقولوا الإشعارات معلش بتنزل، فأنا أسفة جدا لأن أنا اللي يعني ما عدتش بنزل باستمرار، فعشان كده اليوتيوب ما عادش بيطلعوا في يعني ما عادش بيظهر لكم المحتوى بتاعي. فيا ريت تلغوا الاشتراك وترجعوا تاني تفعلوا الاشتراك او تشتركوا تاني وتفعلوا زر الجرس عشان لما انزل فيديو باذن الله يوصل لكم اشعار اللي انا نزلت فيديو ده، وانتوا تتفرجوا بقى في الوقت اللي انتوا حابينه، بس تكونوا انتوا عارفين اللي انا انزل لي فيديو في الوقت ده. هنبدا كده بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه اللي هو كيف يعمل العلم، ده طبعا المحور الثالث لان المحور الاول والثاني كان في الترم الاول، فالمحور الثالث كيف يعمل العالم، والمحور الرابع التواصل. طيب عليهم ايه او مقرر عليهم ايه؟ عليهم اسماء الاشاره اللي هي هذا وهذه وهؤلاء، عليهم المد بالالف والمد بالياء والمد بالواو، عليهم تحليل الكلمات لمقاطع صوتيه، عليهم التاء المربوطه والتاء المفتوحه والهاء، عليهم المذكر والمؤنث، عليهم انت وانت اللي هي ضمائر المخاطب، عليهم كيف تضع سؤال، وعليهم التنوين سواء بالفتح او بالضم او بالكسر، وعليهم كمان الافعال الماضي والمضارع. شايفين بقى كمية المنهج وكمية حجم المادة العلمية اللي عليهم؟ يعني عليهم حاجات كتيرة جدا مكررة عليهم، فلازم ابنك او بنتك يتأسسوا كويس جدا جدا في مادة اللغة العربية، وخاصة وهم في اولى ابتدائي. هنشيل الكتاب على جنب كده، هنركنه على جنب، هنشوف حاجة حاجة بالترتيب وهنشرحها مع بعض بإذن الله. أولا طالب أولى ابتدائي أو طالبة أولى ابتدائي لازم تكتب في كراسة زي دي كده اللي هي الموسعات، ما تكتبش في الكراسة اللي سطورها ضيقة، ولازم وهي بتكتب بقلم رصاص، ويكون القلم الرصاص مبري كويس جدا، ويكون سنه كويس عشان الخط يبان. وطبعا نختار ورق نضيف لأولادنا، يعني ما نجيبش الورق اللي هو الأسمر الرديء ده عشان أولادنا بيكتبوا فيه فما بيبانش رصاص مع الأسمر، فبتلاقي خطهم وحش جدا ومش ظاهر، وبتلاقي الكتابة بتاعتهم شكلها وحش ومش عارفين يقرأوا اللي كتبوه. لكن لما الورقة تكون بيضة فبيكون الخط فيها واضح بالرصاص. وطبعا زي ما انا قلت قبل كده ده حاجات قواعد واساسيات كده لازم تتابعها مع اولاد. اولا كراسه لو بالمنظر ده طبعا ما ينفعش الكراسه تبقى بالمنظر ده. شايفين التانية اللي فيها ده؟ شايفين الشخابيط؟ الحاجات دي كلها ممنوعه طبعا. ما تخليش ابنك او بنتك ياخدوا على انهم يهملوا في كراساتهم وادواتهم المدرسيه، يعني مش يقعدوا يقطعوا في الورق ويبهدلوا في الكراسات ويمسحوا يقطعوا الصفحة ويشخبطوا في الكراسة والكلام ده كله عشان ياخدوا على النظام. وصدقيني النظافة في أبسط الحاجات دي، في أبسط التفاصيل دي بتساعدهم كتير جدا جدا على النظام فيما بعد وفي الحاجات الكبيرة عليهم. هنبدأ كده بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة أسماء الإشارة. أسماء الإشارة اللي هي طبعا هذا، هذه، هؤلاء. ونعرفهم طبعا يعني ايه اسم اشارة لما اكون بشاور على حاجة قدامي، يعني بقول لهم اسم الاشارة ده بنستخدمه لما بنشاور على حاجة. يعني اقول مثلا ده قلم، دي كراسة. عارفين ده ودي الكلمة العامية اللي احنا بنستخدمها هي معناها هذا وهذه. طيب اعرفهم الاول. طالب اولى ابتدائي اعرفه ازاي؟ يعني هبدأ اقول له اسماء الاشارة هذا وهذه وهؤلاء؟ لا، انا هكتب له كده مثلا هذا
كده بالمنظر ده. هذه عشان حتى لو بتدرسي لابنك او بتذاكري له تكوني عارفة الطريقة ازاي. عرفت اهو هذا وهذه، بيكتبهم طبعا وبينزل بيهم لحد ما يعرف شكلهم كويس جدا ويعرف الإملة بتاعتهم كويس جدا، عشان لو شافهم في اي مكان يعرف اللي ده هي هذه ودي هذا ودي هذه. طيب يعني ايه اسم اشارة؟ لما اكون بشور لشيء معين يبقى بنستخدمها لما نكون عايزين نشور على حاجة معينة، بنقول دي او ده اللي هي هذا او هذه. طيب لما اقول مثلا، طبعا ابنك هو اللي يقرأ الكلام ده كله لان هو واخده. هذا طفل، هذا طفل. لما اكون بشاور على نونة صغيرة كده واقول هذا طفل يعني ده طفل. طيب لما اقول مثلا هذا كتاب، لما اكون بشاور على الكتاب واقول ده هو كتاب يبقى هذا كتاب. يبقى احنا كده استفدنا ايه؟ استفدنا اللي هذا دي بتيجي مع الحاجة المذكرة، زي ايه؟ طفل، زي كتاب، زي قرد، زي معلم، زي اب. يبقى الحاجة المذكرة بنجيب معاها هذا. طب هذه بنجيب معاها ايه؟ الحاجة المؤنثة. طب طفل تبقى ايه؟ طفلة، هنقول هذه طفلة. طب كتاب هتبقى ايه؟ كتابة ولا كراسة مثلا؟ كراسة. هتبقى مثلا ايه؟ مدرسة، معلمة، وهكذا. يبقى نقول هذه طفلة، هذه كراسة، هذه مدرسة. طيب ايه اللي بيعلم لنا التأنيث؟ يعني عشان يعرف اللي ده هيجي معاه هذه ايه، بقول له حاجة بسيطة خالص. لو لقيت التاء المربوطة في آخر الكلمة يبقى بتاخد الهاء زيها بالظبط. الهاء زي التاء المربوطة، وبعرفه ما بقولوش دي تاء مربوطة، بقول له الهاء بتاخد التاء المربوطة. فأول ما نشوف تاء مربوطة في آخر الكلمة نجيب عليها على طول هذه. لو ما لقناش التاء المربوطة في آخر الكلمة بنجيب على طول هذا. بدله جمل بقى كتير جدا اللي هو يكملها. طبعا هو نزل بهذا وهذه، برسم له مثلا وليكن بيت وأقول له أكمل مثلا. هنكتب هنا ايه؟ هذا بيت ولا هنكتب مثلا هذه بيت؟ هو هيقول بقى لا بيت ما فيهاش تاء مربوطة يبقى هذا بيت. طيب ارسم له مثلا موزة كده، عبر له الاول بالصور او بالرسومات عشان المعلومة تثبت. ارسم له موزة كده واقول له دي ايه؟ هذا موزة ولا هذه موزة؟ لا هيقول ده موزة في اخرها التاء المربوطة تبقى على طول بقت هذه موزة. ارسم له بيضة مثلا، ارسم له مثلا وليكن ظرف كده، يبقى بشتغل معاه الاول بالرسومات واقول له ده مثلا ظرف، هياخد هذا ولا هذه؟ هيقول لا هذا على طول. يبقى احنا كده اتكلمنا عن هذا وهذه. هجمع له بقى هؤلاء معاهم، انا بجمعها لكم في الشرح لكن هي جايه في اخر المحتوى خالص، بس انا هجمع لكم الوقت في الشرح عشان نختصر بس ما نرجعش تاني لاسماء الاشاره. هقول له اللي هؤلاء دي بتيجي مع الجمع. يعني ايه بتيجي مع الجمع؟ يعني اسم اشاره برضو بيشاور على حاجات كتيره، زي ما اقول مثلا هؤلاء أطفال، ده شوية عيال كده كتار مع بعض فبقول عليهم هؤلاء أطفال. طيب أستاذ وأستاذ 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 مع بعض، أساتذة كتير قوي، هقول هؤلاء معلمون. طيب بنت وبنت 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 بيلعبوا مع بعض، هشاور عليهم واقول ايه؟ هؤلاء بنات. يبقى انا لما اجي جامع سواء مذكر او مؤنث، سواء ولد او بنت، بس جامع وعايز اخد اسم اشاره اشاور عليهم اقول هؤلاء. يعني ده هم، ده همن بنات، ده همن اولاد، ده همن اساتذه، ده همن ابلوات، ده همن اطفال، ده همن عيال. فبقول هؤلاء. يبقى اسم الإشارة هؤلاء بيستخدم عند الإشارة إلى جمع أو أشخاص كتار. أقول أطفال، معلمون، بنات، معلمات، طبيبات، أطباء، وهكذا. يبقى احنا كده خلصنا أول درس اللي هو اسم الإشارة، وطبعا بشتغل معاه اللي هو بينزل بهم الأول يعرف شكلهم كتابة وقراءة، وبعدين بديله الجمل يكمل اختياري زي مثلا طفل، موزة، بيضة، مش عارفة ايه، بيقرأ ويكمل من هذا وهذه وهؤلاء.
برجع بعد ما اخلص بديله مثلا رسومات واقول له عبر عن الرسمه دي باسم اشاره، يقول لي مثلا هذا مثلا قلم، هذا كتاب، هذه كراسه، هذه مقلمه، وهكذا. ارسم له اي حاجه واقول له عبر عنها، وانا ماشيه كده اشاور له، شاور مثلا دي ايه، او هيقول لي مثلا هذه منضده، او هذه ترابيزه، هذا كشاف، هذه مثلا بتاع دي مخده، هذه مش عارفه ايه، هذه ورده، في اي حاجه جنبي اقول له تاخد هذا ولا هذه، هيقول لي بقى. طب لو كتير هتاخد، بس كتير طبعا مع العاقل، وهو لسه الوقت ما خدش العاقل وغير العاقل، فنبسطها له. طب لو ناس كتيره او حد انسان كتير، وانسان وانسان وانسان، يعني اناس كتير، نقول لهم ايه، هيقول هؤلاء. يبقى ده اول درس كده خلص معانا، اللي هو هذا وهذه وهؤلاء. نيجي عند المدود. طبعا المدود انا بشرح لكم كله على بعضه، لكن هو طبعا مقسمهم بالتدريج عشان ياخد الطفل من البسيط للمعقد، او من البسيط للاكثر صعوبة، فانا بقدر لكم كله مع بعض. المدود بعرفهم اللي المد ده 3 انواع: مد بالالف، مد بالياء، مد بالواو. وطبعا اول ما اجي اديله المد بالالف بديله حروف المد بالالف كلها: ا، ب، ت، ث، ج، ح، وهكذا لحد الياء في الاخر خالص. بعرفه اللي دي الحروف الاول ويكتبها لي، اقول له اكتب له حروف المد بالالف مع القراءه اللي هو بينطقها ويمد فيها. طب المد بالالف اللي احنا ايه، بنفتح بقنا فتحه كبيره خالص، بنمد فيها، بنمد في الحرف اللي هو المد، زي ما اقول ا، ب، ت، س، ج، ح، وهكذا. طيب الحرف اللي بيجي قبل حرف المد اللي هو قبل الالف المد ده هو اسمه الحرف الممدود. طب يا ترى الحرف الممدود ده اي حرف يجي كده نسميه الحرف الممدود، ولا ليه مواصفات معينة؟ لا، ليه مواصفات معينة. الحرف الممدود ده لازم يجي عليه فتحة، لو قبل الالف المد لازم يجي عليه فتحة، ما يجيش عليه اي حاجة تانية بقى، لا يجي عليه سكون، ولا يجي تحته كسرة، ولا يجي فوق ضمة، ولا يجي عليه همزة، ولا يجي عليه اي حاجة، هو يجي عليه فتحة. طيب اول ما يجي عليه فتحة خلاص اعرف ان الحرف اللي بعده الف مد، الف مد، او كلمة فيها مد بالالف. طيب اديله امثلة ازاي؟ انا كتبت له الحروف كلها بالمد بالالف وقرأها وعرفها. هديله طبعا 3 كلمات من 3 حروف، زي مثلا باع، مثلا زي كلمة ايه، عاش، زي كلمة مثلا ايه، مات، وهكذا. اي 3 حروف معانا فيهم مد بالالف ادهم له، هيقرأهم وهيتدرب عليهم. بعد كده بقى اجيب له كلمات طويلة شوية، زي كلمة مثلا حصان، كتاب، وهكذا. واقول له فين هنا المد بالالف، هيقول المد بالالف اهو، المد بالالف اهو. طب فين الحرف الممدود؟ واكرر له كتير يسمعها كتير. حرف الممدود افكر له، الحرف الممدود اللي بيجي قبل المد بالالف اللي هو الباء، العين، الميم، الصاد، التاء، وهكذا. وبعمل له جدول كده يطلع الكلمة اللي فيها مد، ويطلع الحرف الممدود ونوع المد. عرفهم وقرأهم وعرفهم تمام، اكتب له كلمات، مجموعة كلمات فيها مد بالالف وكلمات ما فيهاش مد بالالف، واقول له حط دايرة او حط خط تحت الكلمات اللي فيها مد بالالف. هيقول لي مثلا فأس، ده فيها مد بالالف عشان الفاء عليها فتحة، اقول له بس الالف هنا جه عليها ايه، همزة، الالف هنا جه عليها ايه، همزة. طب احنا قلنا ان المد بالالف ما بيجيش لا فوقه حاجة ولا تحته حاجة، والحرف اللي قبله عليه فتحة. فلما نلاقي كلمة فيها ألف وعليها أي حاجة، عليها سكون، عليها فتحة، تحتها كسر، عليها ضم، عليها همزة، عليها أي حاجة، يبقى ده مش مد بالألف. المد بالألف بيجي زي إيه، عريان كده، معلش أي حاجة، لا فوقه حاجة ولا تحته حاجة، والحرف اللي قبله هنا عليه إيه، بيبقى لازم يبقى عليه فتحة، يبقى ده المد بالألف. بكتب له مجموعة كلمات ولخبطه فيها، يقرأ الكلمات ويقول لي الكلمة اللي فيها مد بالألف فين، والكلمة اللي ما فيهاش مد بالألف. طيب خلصنا المد بالألف، بنعرفه المد بالياء. اللي المد بالياء برضو زي المد، لو فهم المد بالألف على فكرة هيفهم المد بالياء والمد بالواو بمنتهى السهولة. هيعرف المد بالياء بيجي الحرف اللي قبل الياء تحته كسرة، الحرف اللي قبل الياء
تحته كسرة، الحرف اللي قبل الياء تحته كسرة، وبعرفه الحرف اللي قبل الياء بيجي تحته كسرة، دي المد بالياء. بقول ولا فوق حاجة ولا تحت حاجة، والحرف اللي قبلي أو قبلي كسرة، يعني أنا ما بيجيش فوق برضو لا سكون ولا شدة ولا فتحة ولا كسرة ولا ضمة ولا همزة ولا أي حاجة خالص، والحرف اللي قداميه بيجي تحته إيه كسرة، فبعرفه المد بالياء بيقول كده. أديله كلمات برضو من 3 حروف، وبعدين أزود له مثلا في 4 حروف أو 5 حروف على حسب الكلمات اللي معايا. زي مثلا كده كلمات جميل، زي كلمة مثلا عصير، زي كلمة مثلا إيه، زي كلمة مثلا ضفيرة، وبعرف زي كلمة مثلا أمي، قلمي. وبدله برضو كلمات فيها ياء ملكية عشان لما نيجي ناخد الياء ملكية يعرف اللي دي ياء مد، اللي في الآخر دي يعرف اللي ياء الملكية بتيجي ياء مد. فبدله زي قلمي، حقيبتي، مدرستي، وأقول له حط خط تحت الياء المد والحرف الممدود، فبيعرف. أقول له المد بالياء بنمد فيها واحنا كسرنا، ولما نيجي نقرأها ما بنقولش جا مي يا لا وبيقرأوها كده، لا، أقول له الميم وراها الياء اللي هي حرف المد بالياء، بكسر الميم وما عدتش أقرأ الياء زي كده جا مي لون، يبقى أنا كده ما قرأتش الياء، أنا كسرت الميم وخلاص. زي الكلمة دي ما أقولش ع صي يا راء زي العيال ما بتقرأها، لا، هقول له ع صي رو. مثلا أقول إيه قلمي ضفيرة، يبقى أنا هنا المد بالياء بعمل ايه، بكسر اللي قبله واقوم ايه، بكسر اللي قبله وانطقه مع الياء، وانطقه مع الياء اللي هي حرف المد. وزي ما انا قلت اديله كلمات فيها ياء الملكية عشان لما نيجي عند ياء الملكية يعرف ان كل ياء ملكية هي ياء مد. يبقى احنا كده خلصنا المد بالياء. وبلخبطه زي ما انا قلت نفس التمارين اللي بنعملها في المد بالالف بنعملها في المد بالياء. بكتب له كلمات بقى متلخبطه ما بين المد بالالف والمد بالياء، واقول له حدد لي نوع المد والحرف الممدود، واقرا لي الكلمات دي وملي املى فيها كلمات فيها مد بالالف ومد بالياء. نيجي هنا عند المد بالواو، اقول له برضو المد بالواو بقول ولا فوق حاجة ولا تحت حاجة، والحرف اللي قبلي عليه ضمة. يبقى انا اي حرف، اي واو عليها همزة، اي واو تحتها كسرة، اي واو فوقها ضمة، اي واو فوقها اي حاجة، ما بتحسبش معايا مد بالواو. الواو لوحدها بتيجي كده والحرف اللي قبلها عليه ضمة. زي كلمة مثلا ايه عصفور، عصفور، يبقى هنا المد بالواو هو الحرف اللي قبله عليه ايه ضمة. زي كلمة مثلا ايه كتكوت، هنا المد بالواو هو الحرف اللي قبليه عليه ايه ضمة. او مثلا ايه اي حاجة بقى، اي كلمة فيها مد بالواو اقولها له ويقول لي الحرف اللي قبله اللي هو الحرف الممدود هو اللي عليه ضمة. وطبعا اي كلمة زي ما انا قلت على الواو بتاعتها همزة او عليها اي حاجة ما بتحسبش مد بالواو. بمليه كلمات كتيرة وبلخبطه ما بين المد بالالف والمد بالياء والمد بالواو. وممكن نعمل له لعبة تحفيزية زي مثلا ارنب وجزرة كده، واعمل له مربع ومتقسم لكلمات جواه زي كده، زي ما تاها كده، واكتب له هنا مثلا زي كلمة ايه مثلا اب، اكتب له هنا زي كلمة مثلا فلاح، اكتب له هنا زي كلمة كبير، اكتب له هنا زي كلمة مثلا حوت. واقول له ساعد مثلا الارنب من هنا، مثلا ارسم له هنا صورة ارنب او حاجة ساعدها اللي هو يوصل لايه للجزرة دي، ارسم له كده واقول له علم على اي كلمة فيها مد. طبعا اعذرونا على الرسمة المستعجلة فبرسم اي حاجة، بس بقول لكم بس الفكرة اللي انا اقول له اي كلمة او اي مربع فيه مد نقوم ملونينه كده، فهيقوم الارنب واصل على طول للجزرة عشان ياكل.
وبعملها له بقى في شكل لعبة، فبيفرح جدا، منه بيلون ومنه بيعرف يقرأ ومنه بيميز بين المدود. وطبعا بجيب له كلمات كتير عليها همزات، تحتها فتحة فوقها فتحة، تحتها كسرة، وهكذا عشان يتلخبط فيهم، عشان يكون مركز، اعرف اللي هو مركز. طب لو ما ركزش في اي خطوة من دي وبيجي عند حاجة منهم بيقع، غالبا هو بيجي عند المد بالياء وبيلخبط فيه. كل الاطفال بتيجي المد بالالف والواو بيعرفوه، مد بالياء بيبقى صعب شويه عليهم، فانا بعد له تاني، اعد له كل حاجه هو غلط فيها بعدها له تاني بامثله اكتر وبجمل اكتر. طيب خدنا كده انواع المدود، بنيجي طبعا على تحليل الكلمات. المفروض تحليل الكلمات بعد كل مد بياخد على طول تحليل الكلمات، فبعرفه اللي تحليل الكلمات ده بنقسمها في تحليل الكلمات إلى أصوات دي ناخد بالنا منها. تحليل الكلمات إلى أصوات يعني كل حرف لوحده، زي مثلا سمكة أهي، فبعمل السين لوحدها بحللها كده، بعرف بس ده حرف ايه، السين لوحدها، الميم لوحدها، الكاف لوحدها، التاء المربوطة لوحد. طيب أنا مش عايزة تحليل لأصوات، ده أنا عايزة تحليل لمقاطع صوتية، أعرفه اللي هي قواعد. الحركة القصيرة مقطع صوتي، يعني الحركة القصيرة مقطع صوتي. ايه هي الحركة القصيرة؟ اللي هي فتحة كسرة او ضمة، دي مقطع صوتي الواحد. تاني حاجة اعرفه اللي المد يأتي مع الممدود، المد بيجي مع اللي قبله. تالت حاجة اقول الساكن مع اللي قبله. طبعا انا مش بكتب له الحاجات دي خالص، ولا بقولها له بالكلام ده كله. اللغة العربية دي انا بقولها لك كأم هتذاكري مع اولادك ازاي. بعرفه الحركة القصيرة مقطع صوتي لوحده، المد بيجي مع الممدود، الساكن مع اللي قبله، الحرف المشدد بنقسمه لحرفين، الحرف الاول ساكن بيجي مع اللي قبله، ساكن مع اللي قبله، والحركة القصيرة مقطع صوتي الواحد، والحركة القصيرة مقطع صوتي لوحده. بس كده انا بعرفه الكلام ده، بس بعرفه له مش بالاسلوب ده خالص، لا انا خد المد بالالف، وخد مثلا فيها زي كلمة ايه، عايزة اجيب لكم كلمة كده فيها مد بالالف ما تكونش فيها غير مد بالالف. ثواني، زي كلمة دار اهي، دار. اقول له حلل دي لمقاطع صوتية، هيقول لي الدال لوحدها. اقول له طب استنى، الدال وراها ايه؟ الف مد. طب احنا قلنا الالف المد بيجي مع الممدود، بيجي مع اللي قبله، يبقى شابكين في بعض على طول اهي. الدال عليها فتحة مع الالف وبعدين الراء. طيب مثلا زي كلمة ساعة، طيب انا عايزه احللها، اقول لمقاطع صوتيه، هقول دي اسمه ايه؟ مد بالالف. طب ودي اسمه ايه؟ الحرف الممدود. قلنا اللي هما الاتنين شابكين مع بعض على طول، يبقى السين مع الالف، والعين لوحدها، والتاء المربوطه لوحدها. بقى كده الكلمه. كذلك عرفهم المد عرفهم المد بالياء والمد بالواو في التحليل لمقاطع صوتيه. هجيب لكم كمان مثال. ده صفحة كام؟ تحليل إلى مقاطع صوتية، صفحة 84. طيب صفحة 84 زي كلمة مثلا اهي عصافير. طيب دي فيها كام مد؟ دي فيها مدين، مد بالالف ومد بالياء. طب هنيجي نحللهم، هنحللهم ازاي؟ طيب العين لوحدها خلاص مفيش وراها حاجة. طيب الصاد مع الالف عشان المد مع الممدود، الفاء مع الياء اهي، وبعدين الراء. يبقى احنا كده قسمناها لمقاطع صوتية. زي كلمة مثلا مستطيل اهي، مستطيل. طيب عايزين نحللها المقاطع صوتية، ده الحرف ده عليه ايه؟ سكون، يبقى احنا ما نجيبش ده لوحده، لازم الاتنين شابكين في بعض. يبقى الميم مع السين، وبعدين التاء، وبعدين
الطاء مع الياء اللي هو المد مع الممدود، وبعدين اللا. يبقى احنا كده عملنا ايه؟ عملنا الساكن مع اللي قبله، وبعدين المقطع القصير مقطع صوت لوحده، وبعدين الطاء مع الياء، وبعدين اللام لوحدها بقت الكلمة مستطيل، حللناها المقاطع صوتية. يبقى احنا كده خدنا تحليل الكلمات لمقاطع صوتية على المدود وعلى السكون. طيب الدرس اللي بعده اللي هو ياء الملكية. ياء الملكية لما أكون بتكلم عن حاجة تخصني، يعني حاجة بتاعتي أنا، يعني حاجة محدش ليه دعوة بيها. لما أجي أقول هات القلم ده تقولي لأ ده بتاعي يا مس، قلم يا مس، ده كراستي يا مس، ده كتابي يا مس، ده شعري، ده توكتي، ده اوضتي، ده سلمي، ده مثلا مثلا كوبايتي، ده ازازتي، ده كل حاجة لما انسبها لنفسي او بتكلم اللي هي تخص نفسي فبتبقى ياء ملكية. زي كلمة مثلا ايه؟ قلمي، كتابي، ابي، امي، جدي، خالي، عمي. اي حاجة بنسيبها لنفسي اللي هي بتاعتي انا محدش لي دعوة بيها فبتبقى ياء ملكية. بعد ما بيعرف الياء الملكية وبجيب له كلمات الياء الملكية يعرفها خلاص اللي هي بقت بتاعتي، ساعتي، حقيبتي، صبعي، رجلي، عيني، شعري، اذني، حلقي، عرف خلاص اللي هي الياء الملكية يعني حاجتي انا. بجيب له كلمات الخبطه فيها زي كلمة مثلا هاني، كلمة مثلا قاضي، وبقول له دي فيها ياء ملكية ولا ايه؟ فبيقرأها هاني. هاني ده واد عادي اسمه هاني، او ولد عادي اسمه هاني، يبقى ده مش ياء ملكية. قاضي، طب القاضي ده بتاعي انا؟ يعني القاضي ده بتاعي ولا القاضي ده بتاع كل الناس؟ لا بتاع كل الناس، يبقى مش حاجة تخصني، يبقى ماهوش فيه ياء ملكية. يبقى احنا كده اتكلمنا عن ياء ملكية. كلمات كتيرة ملها له املا عن ياء الملكية، اقول له حط دايرة حوالين ياء الملكية عشان يعرف اللي ياء الملكية بتيجي في اخر الكلمة، ما بتجيش ياء الملكية في نص الكلمة خالص، لا ياء الملكية بتيجي في اخر الكلمة. احط له اقول له حط دايرة حوالين شكل ياء الملكية، اديله كلمات يقرأها فيها ياء الملكية، امليه كلمات فيها ياء الملكية، الخبط له كلمات فيها ياء عادية خالص وكلمات فيها ياء الملكية، واقول له حط دايرة على الكلمة اللي فيها ياء ملكية، وهو يقرأ ويفرق الحاجة اللي تخصه او حاجة بتاعته يبقى هي فيها ياء ملكية، الحاجة اللي ما تخصوش يبقى ما فيهاش ياء ملكية. هنيجي على الحاجة اللي بعد كده اللي هي ضمائر الغائب وضمائر المتكلم وضمائر المخاطب. بعرفه اللي ضمائر المتكلم اول حاجة بنبدأ له بيها الضمائر. بعرفه اللي ضمائر المتكلم دي نوعين ومش هياخد غيرهم طول العمر، هم ضمائر المتكلم اللي هم انا ونحن. اعرفه اللي انا لما اكون بتكلم عن حاجة تخصني بقول انا، بتاعتي انا، او انا بلعب، انا بذاكر، انا بتكلم، انا بسكت، انا بسمع، انا بقول، انا كذا، انا كذا. يبقى اما اكون بتكلم عن حاجة بقول انا. طيب نحن ده الضمير للجمع، لما نكون جماعة بنتكلم عن نفسنا. احنا رحنا جبنا مثلا توت، احنا ذاكرنا، احنا لعبنا، احنا خرجنا، احنا كتبنا، احنا صححنا، احنا سكتنا، احنا مش عارفة ايه. يبقى اني واحنا هي دي انا ونحن. انا يبقى الضمير متكلم للمفرد سواء المذكر او المؤنث. طيب نحن للجمع سواء المذكر او المؤنث، يعني اولاد او بنات بيتكلموا عن نفسهم بيقولوا نحن. طب بنت او ولد بتتكلم عن نفسها بتقول انا، زي ما اقول انا بنت، انا ولد، انا معلمة، انا معلم. طب نحن معلمون، نحن اطباء، نحن مثلا مهندسون، نحن بنات، نحن اولاد.
فلما اكون بتكلم عن ناس كتيرة اقول نحن. طب لما اكون بتكلم عني انا الواحدة اقول انا. طب لو انا بقى بقول فعل معاه زي انا العب تبقى نحن ايه؟ نلعب. طب انا اقرأ، نحن نقرأ. ما تستصعبيش حاجة على ابنك، يعني ما تقوليش ابني مش هيفهم الحاجة دي، لا ما تستصعبيش حاجة عليه. طول ما انتي شغالة معاه وبتجرأيه اللي هو يقول حاجة وينطقها، يعني انت لو لعبتيها معاه كلعبة كده، انا اقرأ نحن نقرأ، طب انا العب نحن، هيقولك نلعب على طول من غير ما يعرف اللي دي فعل مضارع اصلا وبدايتها الف ونون ولا حاجة من دي. طيب انا اكتب نحن نكتب، انا مثلا اصعد نحن نصعد، انا انجح نحن ننجح، وخدها معاه كلعبة كده. طيب انا طالب نحن طلاب، هتلاقيه جاب الجمع لوحده وهتلاقيه جاب المفرد لوحده وكل حاجة، وانت تقولي ده مش هيعرف يعملها او مستصعبها عليه، بس هتلاقيه مع التكرار ومع الممارسة هتلاقيه بينطقها لوحده من غير ما يعرف لا دي مفرد ولا دي جمع ولا دي مذكر ولا دي مؤنث ولا دي مثلا فعل ولا اي حاجة، هو بينطقها كده تلقائي مع التكرار والممارسة. فما تستصعبش حاجة على الولد او البنت وتقولوا مش هيفهمها او مش هيعرفها او اوصلها له ازاي، لا خدها معاه تدريجي وواحدة واحدة، وخدها معاه كاسلوب لعب، فهتلاقيه حابب الموضوع جدا والموضوع بالنسبة له ممتاز. هيبقى للسنة طبعا انا اتكلمت عن انا ونحن، هيبقى للسنة هو وهي والمذكر والمؤنث وانت وانت والتاء المربوطة والهاء والتاء المفتوحة واللام الشمسية والقمرية وكيف تضع سؤال. بس عشان ما اطولش عليكم الفيديو اكتر من كده هنخليها على فيديو تاني بإذن الله، ولو عندكم اي استفسار اكتبوا لي في التعليقات، واشوفكم على خير بإذن الله، والى اللقاء.